برا سيدي، السلام عليكم. معكم باشا الارهابي. صحيح وليت ارهابي ووليت نهدد في مايا القصوري، مايا البايره، باش نهدك انا. يعني انا باش اول حاجة قبل كل شيء انا مسلم، ما نقتلش امراة، يعني حتى في صوره ما وليت داعشي ودعشوا عليا والديا ما نقتلش امراة، يعني هذه مستحيلة اصلا نحاها من قاموسي. وثاني حاجة يا خويا، قداش ما زعمنا نحن في تونس كان عملنا حكاية buzz كيف كاين فلسطين ولا الحزب ستاهل مش خير. يا معلم يا معلم ارهابي. bon انا ارهابي ما يسالش. اما للبعض اصحابي اللي خافوا علي بعثوا لي برشا ميساجات. انا نعيش في بلاد يا خويا، هذيك اللي خرجتها ب clash هذيك ولا اللعبة ولا الله اعلم اللي خرجتها في البلاد هذه، انا normal نحوس بها عادي ندبر يا خويا. مانيش في تونس انا على فكرة، واللي شاف الصافية والجو ولا شنو يا اخي، ولو هنا في ايطاليا عندي كل شيء والحمد لله. وما يا الباير راني نحضر لك في فطورك، تو نتلهى بيك يا بنتي، تو نتلهى بيك بالضبط بالضبط، زاد باش نركز معاك كيف ولا في الاحلام. ومن الاخر يعني وعلى الاخر هاي سيدي، انا نعيش في بلاد يا خويا قالت لي ما يسالش تعمل هذيك نحوس بها في الشارع يا خويا دبروا فيا. هاي سيدي، هاي شفتوها شفتوها؟ ها وين هذيك؟ واني انا وين؟ تو نوريكم انا وين هذيك الكستوره الكبيرة نتاع وين نسكن انا. وهنا تو نوريكم العرض يا سيدي. هاني انا وين يا سيدي؟ ها يا سيدي، هي الكستوره الصغيرة شوية يعني باش نكونوا واضحين مع بعضنا، وانا في قلب وسط البلاد. وبرا السلام عليكم من عند الارهابي.